نسيتي دفعتي الطلاق، نسيتي كلشي داكشي اللي بيناتنا، نسيتي اي حاجة كانت بيناتنا، ياك؟ كنت دارت امين ايمان كسيده وجيت انا لداركم، داكشي بغيتي تصوريه، كتصور داكشي اللي بغيتي، كتقولي سير بحالاتك. خوت هضروا معاها، الله يرحم الوالدين، ترجع لدارها. راه دوك الولاد اللي عاشوا بلا اب راه حشومه، والله حتى حشومه وحق الله. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير ان شاء الله، تكونوا بصحة جيده. ساميه، كنوجه لك هذه الرسالة هذه. مشيتي دفعتي الطلاق، نسيتي كلشي داكشي اللي بيناتنا، نسيتي اي حاجة كانت بيناتنا، ياك؟ كتفكر على الحاجة الخايبه، كتنسى الحاجة الزوينه، ماشي مشكل. بغيتي تشتي دوك الاولاد، انا ما باغيش اختي نشتي دوك الاولاد، انا ما باغيش نشتي دوك الاولاد. لا بغيتي انت تشتيهم، حسبي الله ونعم الوكيل، ما عندي ما ندير، انا فوت امري الله. بنت الناس، انا باغي ولادي، نقولها من هذا المنبر هذا، انا باغي ولادي. الا بغيتي ولادك يبقاو مع باهم مرحبا، انا راه ما كنضربك ما والو، وما طيحيش عليا شي باطل انا ما تنديروش. شنقت عليك تنقولها من هنا، انا شنقت عليك شي حاجة اخرى ما درتهاش، ما طلقت عليك لا يدي، ما قصك، ما درت معاك حتى لعبه. بغيتي اختي نرجعوا الماء، نديروا الماء منين يدوز مرحبا، ما بغيتيش غاش غنقول لك اللي دار الله هي اللي غتكون. انا ما تصور، ما عندي حتى لعبه، الحبس غنضربو عليك. بغيتي تمشي تدعيني مرحبا، غنمشيو. هاد شنو راه ما غتاخدي حتى لعبه من عندي انايا. وما بغيتش نبقى نهضر. ديك النهار جيت فاش دارت امين ايمان كسيده وجيت انا لداركم، داكشي بغيتي تصوريه، كتصور داكشي اللي بغيتي، كتقولي سير بحالاتك، بزاف الحوايج داكشي بغيتي تصوريه، كتجري عليا. حسبي الله ونعم الوكيل. انا باغي ولادي، انا كنقولها من هنايا، انا باغي ولادي، باغي مرتي، باغي داري، باغي ندير الماء منين يدوز، ما باغيش نفرق هاد الشيء، ما بغيتش نفرق هاد العائلة هادي. دغيا السيدة مشات ومن حبه قبه، السيدة مشات دفعت الطلاق، دغيا مشات. ودي غنبقى نهضر شي هضره، يا ربي تسمح لي. انا الخوش ال carnet اللي عندي انا والله حتى غنعطيه اليوم لسميه، اقسم بالله. وهاد القناة غنحيدها من التليفون، ما عندي ما ندير بها. انا ما بغيتش نزبلها، راه غندير شي حاجة اللي غنزبلها. انا راه الان ما دير حتى حاجه، راه تنخرج غير تنهضر. راه الا درت شي حاجة راه غنزبل، انا عارف راسي، راه مكالمي راسي بزاف، وحق لا اله الا الله تمكالمي راسي. والله يعطينا صبر ايوب، هادشي اللي غنقولوا، يا ربي تعطينا صبر ايوب يا رب العالمين. بنت الناس، انا راه باغي ولادي، توحشت ولدي، توحشت بنتي، ونكذب عليك اقسم بالله. واش انا نبقى انا بالزنقه؟ راه بزاف بنت الناس، راه بزاف. واش انت خاصك تكوني في شكل وغتشوف هذا الفيديو قلبك خاصو يحند واحد شويه، مابقاوش يقيدوك. راه كنشوف عباد الله كيفاش تيقيدو les commentaires تاعهم، كيفاش تيقيدو، راه حتى واحد ما باغي لك الخير. اي واحد تيقيدك حتى واحد ما باغي لك الخير، انا كنقولها، حتى واحد ما باغي لك الخير اقسم بالله. واي واحد تيهضر فينا بالخايب، واي واحد الله ياخذ فيه الحق. انا تنقولها، الشيء اللي باغي لينا الشر الله ياخذ فيه الحق. الحمد لله حنا قلبنا زوين وتنبغيو عباد الله تكون بخير. واخوتي حنا فاش تجي فينا الدقة راه ما كاينش اللي تيحس بينا، والله ما كاين اللي تيحس بينا اقسم بالله. راه طبت وعيش، وهذا الله اللي غلب يعفى اختي، اللي غلب يعفى بنت الناس. ما يكونش قلبك قاصح، انا تنقولها لك، راه نهار غتجيبك راه ما كاينش اللي غيعقل عليك. وبقاي تصنت لعباد الله، ها بقاي تصنت لعباد الله، راه ما غاديش فيها، غتجيب دوك الاولاد. راه انا وانتي، انا راه غنشوف حياتي وانت غتشوف حياتك، ها باش ديريها في بالك. راه كاع شحال غطول؟ 6 شهور، راه ما يمكنش، راه ضروري غتبدل الحياه. راه الاولاد اللي غيضيعوا، انا كنقولها لك، الاولاد اللي غيضيعوا، وانا غيبقى فيا ولدي وغتبقى فيا بنتي اللي غيبقاو بلا اب. بنت الناس، الله يرحم لك الوالدين، ديري الماء منين يدوز، الله يخلي لك ديك الميمه ديالك، الله يرحم لك الوالدين. انا راه بزاف اختي، الله يسهل عليك. بغيت ولادي، انا تنقولها من هذا المنبر، انا باغي ولادي، شي حاجة اخرى راه ما كايناش. وهادشي اللي كاين، انا بعد هاد الشهر انا راه غنعطيه سميه اختك وغنحبس، ما غتق والله وحق لا اله الا الله لا باقا شتيني، راه والله ما باقا تشوفيني شي فيديو، حيت هادشي اختي راه بزاف عليا بنت الناس، بزاف. والله يدير شي تاويل الخير. انا vrai والله حتى شداتني الدوخه وحق الله، لا فطور لا غدا، ها تنكوقت في الزنقه، ما حياة ما والو. اش غنقول لك؟ بزاف بزاف طولتي. طولتي اختي، راه بزاف عليا انايا. والله يدير شي تاويل الخير، واللي بغى لنا الشر الله يعطيه ليه، واخا حنا ما غنبغيوش ليه الشر الله يعطيه ليه اختي. وانا غنحيد هادشي هذا من تليفوني، وغنحيد اي حاجة من تليفوني، واي حاجة بيني وبينك غنحيدها في تليفوني. انا راه ما بيا لا قناة لا والو سامية، باش ديرها في بالك، انا راه ما بيا لا قناة لا حتى شي حاجة، كلشي غنحيدو من تليفوني. الخوت هضروا معاها الله يرحم الوالدين ترجع لدارها. راه دوك الولاد اللي عاشوا بلا اب راه حشومه، والله حتى حشومه وحق الله. بنت الناس انا باغيك وباغي ولادي، الا بغيتي انت ديري السبه مرحبا، ولا بغيتي انت الفراق راه ما يمكنش غنبزز شي حاجة ما كايناش. سير الله يسهل عليك، انا باغي ولادي، انا تنقولها باغي ولادي. وهادشي اللي كاين الخوت، انا راه والله تا قلبي عامر وحق الله. وصدمتيني سامي بديك الدعوة، والله تا صدمتيني. انا ما عمري توقعت بانني غنتفارق انا مع سامي، وكنت كتقول دفني ندفنك، هادي فين هي الهضرة؟ اذا كلشي كذوب وما كايناش الثقة. دابا قلت لي ما كايناش الثقة، راه ما كايناش. انا ما نكذبش عليك، انا قلت صافي هاد السيدة اللي غنموت معاها، وهادي السيدة اللي يا غتدفني يا غندفنها، وهادي كلشي كذوب في كذوب. وهادشي ما عرفتش انايا اختي، الا جات من عند الله مرحبا بها، ولا جات من عند العبد الله ياخذ الحق، يا ربي تاخذ الحق. سامية نعلي الشيطان، الخوت هضروا معاها الله يرحم الوالدين. انا راه تنشوف les commentaires، كاين اللي تيهضر زوين وكاين اللي تيهضر خايب، وسبحان الله كاين عباد الله باغي لنا الخير وكاين عباد الله باغي لنا الشر. وهادي اللي باغي لنا الشر اش درنا ليكم، اش درت لكم انا؟ يا راه شنو درت لكم انا؟ بزاف والله. الا بغيتي تمشي يا سامية ها سيري الله يسهل عليك، وبغيتي ترجعي انا كنقولها لك مرحبا، راه عندك ال marché واي حاجة غنجيرو القضية. واش انا مشيت نهار بغيت نجير القضية وبغيت نساوي الامور، بغيت واش انا مشيت عندك باش نشوف ايمان وبغيت في الاخر كتجري عليا وداكشي، علاش صورتيش داكشي؟ علاش ها كتصورها اللي بغيتي، كتهضري وكتعايري. واش انا ضربتك؟ كتقولي ضربتك، ما ضربتكش انايا، شنقت عليك اختي، وانا كنقول انا شنقت عليك اما ضربتكش ما ضربتكش. ولا بغيتي طيح عليا شي باطله كاين الله فوق منا، والحمد لله راه ما كنجبد لا صداع لا والو، انت عارفاني انا كي داير. ولا بغيتي الطلاق انا كنعاود نقولها لك، بغيتي الطلاق راه ما عندي ما ندير، افوت امر الله، راه ما غتصوري مني شي لعبه بنت الناس، هادشي اللي غنقول لك. والمهم سمحوا لي انا راه والله ما باقي نخرج شي فيديو وحق ليل، واخا نشوف ما نعرف شنو غنشوف، راه ما نعاودش نخرج في هذا الفيديو، وغنسوبريمي هاد القناة من القناة، وغنسوبريمي هاد الشيء وغنعطيها الدفتر وبسلامه وبسلامه، واليوم ما كاينش المشكل ان شاء الله. وفي راسكم، يلا بسلامه عليكم الخوت.